pistachio، الكافيهات، المحلات، بسعر مناسب لكل البيت. زين بالشوكولاتة هيك، ولا أجمل من هيك طعم. ادعموا قناتنا، إن شاء الله راح تكبر فيكم. شكرا لكم على وقتكم. طبعا اليوم راح نعمل ميلك شيك يلي بيعملوه بالمحلات والكافيهات. طبعا ميلك شيك بيكون سعره غالي طبعا، لكن لما تعمله بالمنزل بيطلع عليك يعني سعره كثير كويس. ميلك شيك هيك باكيت كامل يكون، تمام، سعره ما بيجيش تقريبا $5، تمام، اللي بيعملوه بالمحلات. طبعا بالمحلات اسعارهم كثير غالية، لما تعملوا بالمنزل تقريبا هذا الكيس بيعمل لك اكثر تقريبا بحدود 50 كاسة، كيس زي هيك، تمام. بوريكم هسه كيف تعملوه بالبيت من غير المحلات واسعارهم الغالية. اول اشي بنجيب نعاير هيك كاسة شاي، كاسة شاي عادية صغيرة هيك، كوب ونص حليب بودرة طبعا، كوب، وهاي نص كوب طبعا. ميلك شيك انا اليوم جبته طعم يعني ال pistachio، طعم فستق الحلبي، طبعا طعمه كثير زاكي. حبيت انا ال pistachio اليوم. طبعا منه كوبين، كوبين هيك، هاي كوب، كوب ميلك شيك بودرة فوق الحليب. حط كمان كوب. كمان كوب، تمام. حطينا كوب ونص حليب، كوبين pistachio الأصلي هذا، تمام. جبته على طعم فستق الحلبي، ونضيف عليه لتر، هذا عيار لتر واحد من المي، يعني بحدود الأربع كاسات تقدر تعمل فيهم، 4 كاسات ل5 كاسات تعمل فيه الميلك شيك. حط لتر من المي عليه، هيك كيف لونه صار أخضر، أخضر تقريبا أخضر، تمام. هسه نحطه على الخلاط ونخلطه لحتى ايش؟ يذوب كل المكونات جوا هيك. بعد الخلط milk shake، milk shake أصلي. شوف كيف طبقة الرغوة. طبعا هاي نحط عليه ماء مثلج طعم pistachio. طعمه رائع. اسكب الكاسات هسه، كاسات ميلك شيك طعم ال pistachio. هاي ميلك شيك محلات الكافيهات أو المطاعم. طبعا الناس بتزينه، أنا ممكن أزينه بالشوكولاتة، ممكن أزينه بالمكسرات، حسب. طبعا أنا جبت معلقة شوكولاتة ذوبتها على الميكروويف، تمام، وبحط عليها شوية زيت وأزينه فيها. ميلك شيك ال pistachio هسه نزينه بالشوكولاتة. pistachio الكافيهات، المحلات بسعر مناسب لكل البيت. زين بالشوكولاتة هيك، ولا أجمل من هيك طعم. ادعموا قناتنا، إن شاء الله راح تكبر فيكم. شكرا لكم على وقتكم.